السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنتكلموا على السيركوي ايكونوميك. نشوفوا لي اوبيراسيون entre les agents économiques. اوكي السيركوي ايكونوميك هو واحد الريبريزونطاسيون سامبليفي العلاقات بين لي اجون ايكونوميك او الفاعلين الاقتصاديين. اوكي دونك سي une représentation simplifiée des les opérations entre les agents économiques. شحال كاين اجون ايكونوميك؟ كاين الميناج اللي هو انت وانا كونسوماتور، لونتربريز كنسميوها انستيتيسيون نون فينونسيير حيت الهدف ديالها ماشي هو مالي، الهدف ديالها هو الانتاج، لا برودكسيون. اوكي لا برودكسيون مارشاند. عندي عاوتاني ليطا كنسميوها ادمينستراسيون بوبليك، وعندي لي بانك اسيرونس اورغانيزم دو كريدي كندخلوهم في لي انستيتيسيون فينونسيير. هادشي ملي كتكون اون ايكونومي فيرمي، ملي كنتعامل مع الخارج لو ريست دو موند كنتكلموا على اون ايكونومي اوفيرت. اجي نشوفوا دابا لي اوبيراسيون اونتر لي اجون ايكونوميك. الدور الاساسي ديال الميناج هو الاستهلاك، دونك لي زونتربريز كيعطيوه دي بيان اي سيرفيس. شنو هو هذا؟ هذا ان فلو فيزيك، يعني ان موفمون ريال ديال المارشانديز. سي بون، حنا غنرمزوا ليه بخط متصل. اون كونتر بارتي خاص الميناج يخلص هذاك لي بيان سيرفيس. بايمون فلو مونيتير، درنا ليه خط متقطع. فلو مونيتير يعني لا سي لا كونتر بارتي ديال الموني ديال الفلو ريال، كنسميو عاوتاني فلو فينونسي. سي بون. الميناج عاوتاني بالنسبه لونتربريز هو واحد مان دوف، قوه ديال العمل. دونك الميناج كيعطي لونتربريز دو ترافاي. ترافاي سي ان فلو ريال، فلو فيزيك، قوه العمل. سي بون. اون كونتر بارتي لونتربريز خصها تخلصو، كتعطي ان سالير. سالير مالو سي ان فلو مونيتير. صافي شنو العلاقه بين الميناج وبين لونتربريز؟ اجي نشوفوا دابا العلاقه بين الميناج وبين ليطا. ليطا خاصها دير لي لا برودكسيون نون مارشوند بالنسبه للميناج، يعني خاصها توفر ليه المدارس، السبيطارات اكسيتيرا اكسيتيرا، الضوء في الطريق اكسيتيرا. هذه كنسميوها برودكسيون نون مارشوند. علاش نون مارشوند؟ حيت ليطا il ne cherche pas à réaliser un profit. كتبيعها فابور ولا كازي غراتويتمون. اوكي مثلا غادي تدخل لمدرسه بيبليك راه ما كتخلصش الثمن الغيال، الدوله ما باغاش تربح معاك، كتخلص غير دي فري نقدروا نقول لهم رمزيين. سي بون. اون كونتر بارتي ليطا كوليكت دو لامبو، يعني خاص دوك الميناج يخلصوا الضرائب. الضرائب سي ان فلو مونيتير. سي بون. نفس القضيه مع لونتربريز، لي انستيتيون نون فينونسيير كيخلصوا لي زامبو للدوله، اون كونتر بارتي كيستافدوا من الطرقان اللي غتساعدهم في الانتاج ديالهم، الضوء اكسيتيرا، لا برودكسيون نون مارشون. اوكي يلا نشوفوا دابا الانستيتيسيون فينونسيير، يعني لي بونك، لي اورغانيزم دو كريدي مع الميناج. جينيرالمون الميناج الكونسوماتور كيكون عنده اون كاباسيتي دو برودكسيون. شنو معنى اون كاباسيتي دو برودكسيون؟ يعني الادخار ديالو، ليبارن كنرمزوا ليه باس، سيفينغ ديما كيكون كبر من الانفستيسمون ديالو، الاستثمار ديالو. كتكون عنده واحد زايده الفلوس، كنسميوها اون كاباسيتي دو فينونسمون. هذيك كاباسيتي دو فينونسمون الفلوس اللي كتشاد كيمشي يحطها في لي بنك سو فورم دو ديبو، كيحطها في لي بنك ديبو. دونك سي ان فلو مونيتير. سي بون، فلو فينونسي. اون كونتر بارتي هذوك لي بنك كيعطيو دي زانتيري على الفلوس اللي حطوا، دي زانتيري مالو عاوتاني سي ان فلو مونيتير. سي بون. نشوفوا دابا لي انستيتيسيون فينونسيير مع لي زونتربريز. جينيرالمون لي زونتربريز العكس ديال الميناج كيكون عندهم ان بوزوان دو فينونسمون، يعني الادخار ديالهم اس سيفينغ كيكون صغار من الانفستيسمون، عندهم واحد النقص في التمويل. اوكي ان بوزوان دو فينونسمون. ملي كياخذوه من لي بنك سو فورم دو كريدي، يعني البنكات كيعطيو لي انستيتيسيون نون فينونسيير كيعطيو دي كريدي. هذا الفلو كيدير، هذا الموفمون كيدير، هذا التحرك كيدير، هذا سي ان فلو مونيتير، فلوس. اوكي اون كونتر بارتي لي زونتربريز خاصهم يخلصوا الفوائد، لي زانتيري، فلو عاوتاني مونيتير. العلاقه عاوتاني بين الدوله ولي انستيتيسيون فينونسيير لي بنك لا ميم شوز. هذوك لي بنك كيخلصوا ضرائب، الدوله كتعطيهم برودكسيون نون مارشوند. اوكي الدوله كتاخذ دي كريدي من عند لي بنك وكتعطيهم دي زانتيري اون كونتر بارتي. هادشي في اون ايكونومي اوفيرت. ملي كنتعامل مع لو ريست دو موند ايكونومي فيرمي، ملي كنتعامل مع لو ريست دو موند ايكونومي اوفيرت، يعني لو ريست دو موند اكستيريور، الدول الاجنبيه. نفس العلاقات اللي تكون داخل ليكونومي فيرمي كتكون مع لو ريست دو موند، يعني يكون عندك دي فلو ريال، غدير اكسبورتاسيون دو مارشانديز، غدير لامبورتاسيون دو مارشانديز، غدير des paiements, des investissements directs في برا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك يكون عندك دي فلو ريال اي مونيتير مع
le reste du monde. C'est fini pour cette petite introduction à la circuit économique. Le circuit économique, on trouve des exercices numériques pour se faire accès. On trouve le circuit économique avec 2 agents économiques et après on trouve le circuit économique avec 3 agents économiques. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis.